حالة صعبة يعيشها سكان الخيام على شاطئ بحر، يعني حالة صعبة. الأهالي تقوم بصناعة بعض السواتر بهذا الشكل، هذا الموج بهذا الشكل. كيف الوضع هنا الليلة كان؟ والله الوضع كان يخوف، إذا ما كانش من اليهود من البحر نفسه. سلامات يا حاج. ليلة صعبة كانت الليلة؟ أقسم من الليلة ما شفتش ليلة. يا الله. يعني الصواريخ أهون من مية البحر والعذاب اللي فجأة هي صارت ارتفاع الموج؟ فجأة 6 متر يا زلمة ارتفاع الموج، يمكن أكثر.